سهريه السبت نهار الاحد في واحد من الوتله اللي موجودين في برشا مناطق، خاصة نحكيو على سوسة وعلى الحمامات، et surtout كي تبدا réservation تاعنا موجودة عن طريق J'aime Voyage. سحر بن موسى، chef d'agence J'aime Voyage سوسه، مرحبا بك. مرحبا سي وليد. شنو احوالك؟ لاباس؟ الحمد لله، ça va. زارتنا بركة غيبه. عايشك، بارك الله فيك. يعيشك، الله يخليك. شو حضرتوا لنا لل week-end نتاع Saint-Valentin ان شاء الله؟ عندنا spécial Saint-Valentin، عندنا المرادي Palace à partir de 57 دينار en demi-pension. كيما عندنا الهدي، هوتيل الهدي في حمامات à partir de 47 دينار demi-pension. 47 dinars en demi-pension. Oui, و Paradise Palace 64 dinars en demi-pension. Très bien. Donc, le Mouradi Palace 5 étoiles. Oui. Le Houdé Palace, c'est un 4 étoiles. 4 étoiles. و Paradise Palace c'est un 4 étoiles. 4 étoiles. Donc, انت وال choix نتاعك، انت والميزانيه نتاعك، قداش تحب من أكيد. بداية من 59 دينار. 59 دينار حتى 64 دينار. 64، معناها الاسوام متقاربة برشا. Oui. و choix مزيان برشا. اكيد. Donc c'est un séjour pour deux personnes. Oui. Saint-Valentin. Dîner نقولوا احنا عشاء بالشمع، موسيقى رومانسيه، فما كادر هكا spécial، برشا دلال. اي. Très bien. لل réservation شنو نعملوا؟ نمشيو لواحد من الفروع نتاعنا، سواء سوسه، نابل، تونس، حمامات، sur place مرحبا بكم. عندنا mode de facilité اكيد وندلو كليونيتنا الكل bien sûr. Premier enfant gratuit. Oui. D'accord، facilité كيما نحبوا. اكيد. Très très bien. باهي، انا باش احنا و J'aime Voyage باش ندلوا اكثر المستمعين نتاعنا. انتم اللي تسمعوا فينا موجودين توا في سوسه، bon ان شاء الله مرة اخرى نعملوها في نابل وفي تونس وفي صفاقس وغيره. انتم اللي ركزوا معايا، انتم اللي تسمعوا فينا في سوسه، اذا كانك في كرهبتك انت والمدام، واذا كانك في كرهبتك انت والمسيو، اذا كانكم des fiancés كاتبين الزاق مش كاتبين، انتم احرار على كل، اذا كانكم en couple توا تسمعوا فينا، اول couple باش يوصل لل agence نتاع J'aime Voyage اللي موجودة في شارع النخيل في خزامة في سوسه، اول couple يوصل لل agence يربح معانا un week-end Saint-Valentin من اهداء J'aime Voyage وجوهره FM في hôtel Paradise Palace 4 étoiles. معناها كيفاش يقولوا un week-end en VIP من اهداء Paradise Palace و J'aime Voyage. اول couple باش يوصل automatiquement باش يجينا تليفون من l'agence ويقول لنا فلان فلانه مبروك عليهم، ان شاء الله باش يكون ال week-end هذايا. Donc اول couple يسمع فينا بكرهبتكم على ساقيكم، مش عارف ايش تسمعوا، تمشيوا l'agence J'aime Voyage في وسط شارع النخيل في خزامة في سوسه، تربحوا معنا un cadeau offert de chez J'aime Voyage et de chez جوهره FM باش تعديو ال Saint-Valentin. مازلنا معاكم Valentin، خلينا نمشيو directement لل agence J'aime Voyage ونشوفوا شكون معنا، شكون اول couple يسمع في جوهره FM وصل sur place. الو، عسلامه. Oui، عسلامة. مرحبا. وبيك عايش. شكون معنا؟ محمد كمون. سي محمد، انت الفايز معنا اليوم بال week-end. Oui، merci beaucoup. مرحبا، تسمع فينا على جوهره FM، كيفاش كانت الحكايه؟ طول قريب انت من l'agence؟ لا لا، قدامها par hasard، انا في الكرهبة déjà انا والمدام، قلت J'aime Voyage قد قد، بعد الحكاية direct وقفت. طول تكيت على اليمين وهبطت طول l'agence. Effectivement. خذيت ال voucher نتاعك ولا مازلت؟ وقف الكرهبة. وقف الكرهبة. خذيت ال voucher ولا مازلت؟ توا قاعدين نحضروا فيها، مازالت ما حضرتش. OK، مالا غدوه ان شاء الله الكرهبة ال plein ماشية للحمامات، week-end غادي، جو romantique. ان شاء الله، ان شاء الله. شنو ال message اللي تحب تعديه في Saint-Valentin؟ شنو تقول للمدام؟ نحب نقول اللي انا نحبها برشا واللي هي احسن مراة في الدنيا. اي. وانا وربي يهنيكم. يعيشك. شكرا لك، مرحبا بك والف مبروك عليك خويا محمد كمون ال week-end هذايا من هدايا J'aime Voyage. احنا معاكم باش نواصلوا في المسابقات في الكادوات 5 sur 5. التليفون الاول اللي نجم يجينا منين باش يكون؟ من سوسه، من عند سي حسني. مرحبا سي حسني. اهلا، مرحبا. اهلا وسهلا، شنو احوالك؟ لاباس؟ الحمد لله، تحياتنا اليك ولكافه العاملين معك الاجهزة الفنيه. الله يخليك. مستمعين جوهرة في الداخل والخارج. الله يخليك، يعيشك حسني. Donc احنا باش نسالوك خمسة اسئله، كل سؤال عنده زوز اقتراحات، المطلوب منك انك تجاوبنا على اكبر عدد ممكن من الاسئله، يعني تقدم لنا اكبر عدد ممكن من الاجابات الصحيحة على الاسئلة نتاعنا باش تربح معنا نفس الشيء un week-end من هدايا J'aime Voyage ل hôtel Paradise Palace الحمامات. متفقين؟ متفقين. معي مسابقة اخرى يقول لي. اي معك مسابقة اخرى، ما ناخذكم بالواحد بالواحد. بالواحد. حاضر؟ ان شاء الله حاضرين. يلا زيدونا شوية في ال retour، top chrono. 5 sur 5. 5 sur 5. السؤال الأول، سعر الدولار اليوم بالدينار التونسي هو 2.690 ولا 2.700؟ 2.690. 2.700. والجواب صحيح. كم يبلغ عدد سكان الولايات المتحدة الأمريكية؟ 328 مليون أم 428 مليون؟ 428. والجواب خاطئ. ما هو فرق التوقيت بين تونس والكويت؟ تونس متقدمة بساعتين ولا الكويت متقدمة بساعتين؟ تونس متقدمة بساعتين. والجواب خاطئ. ما هي عاصمة إسبانيا؟ هل هي برشلونة أم مدريد؟ مدريد. والجواب صحيح. كم يبلغ عدد المقاطعات الصينية في 2020؟ 23 أو 33؟ 33. والجواب صحيح. يعطيك الصحة سي حسني، 3 إجابات على 5. ناخذوا سلاح من شط مريم. مرحبا. مرحبا. مرحبا خويا سلاح، شنو أحوالك؟ عايشك يا وليد. لاباس؟ الحمد لله. حاضر معنا 5 أسئلة، 5 إجابات. إن شاء الله. week-end خاص بال Saint-Valentin، متفقين؟ إن شاء الله. يلا top chrono. 5 sur 5. 5 sur 5. اليوم سعر الريال السعودي بالدينار التونسي 0.720 ولا 7.2؟ 0.720. والجواب صحيح. ما هي عاصمة دولة فنزويلا؟ هل هي لاس فيغاس أم كاراكاس؟ كاراكاس. والجواب صحيح. ما هو فرق التوقيت بين تونس وسوريا؟ سوريا مقدمة بساعة أم تونس مقدمة بساعة؟ تونس مقدمة بساعة. لا، تونس في الغرب، donc سوريا مقدمة بساعة. تدوم السفرة بين تونس كرتاج ومطار اسطنبول ساعة ونصف أم ساعتين ونصف؟ ساعة ونصف. والجواب خاطئ. ساعتين ونصف. كيفاش هكا تو؟ كم يبلغ عدد القنوات التلفزيونية العمومية التونسية؟ هل هما 2 قنوات أم 3 قنوات؟ العمومية التونسية، عاود السؤال سامحني. عدد القنوات العمومية التونسية، قداش عندنا من تلفزة في تونس؟ قنوات عمومية. الاقتراحات؟ 2 ولا 3؟ 2. 2. نحسبوا الجواب صحيح الجواب خاطئ. هما 3 راهو في الحقيقة، الوطنية الأولى والثانية والقناة التربوية. هي الوطنية الأولى والوطنية الثانية فرد واحد. والتربوية. تبع الثانية. 2 هو الجواب صحيح. أنتم الزوز عندكم 3 إجابات على 5 باش نمروا للسؤال الفاصل. خويا حسني. اسمعني، أنت وسلاح باش نسألكم سؤال اللي باش يجاوبنا أسرع من صاحبه هو باش يكون الفايز. donc تسمي اسمك، تقول حسني كذا ولا سلاح كذا، اسمك والجواب. متفقين؟ متفقين. ما هي العملة السعودية؟ هل هي ريال سعودي أم الليرة السعودية؟ ريال سعودي. حسني. سلاح ريال. سلاح. ألف مبروك يا سلاح. شكرا شكرا. إن شاء الله مبروك عليك سلاح. Un week-end خاص بال Saint-Valentin من هدايا جيم فواياج في اوتيل بارادايس بالاس الحمامات. نجم نعمل dédicace سي وليد؟ نعم. نجم نعمل dédicace. Rapidement تفضل. اول حاجة نعمل dédicace لكافة العاملين نتاع جوهرة اف ام. يعيشك. وعلى راسهم سي وليد بسباس. نعمل dédicace لمدام مناسبة Saint-Valentin. اي. وما ننساوش بالطبيعة نواراتي دايسم وملاك بوغراره من شط مريم وكل من يعرف سلاح بوغراره من شط مريم. ربي يفضلهم لك ان شاء الله. شكرا لك والف مبروك عليك مرة اخرى. تحية ليك وتحية لجيم فواياج. حبيت تزيد حاجة؟ حبيت نفكركم اللي احنا عندنا circuit برقة وعين دراهم chaque dimanche 3 jours en VIP à partir de 149 دينار، ونفكركم اللي عندنا mode de facilité على 5 mois، كيما عندنا le circuit sud chaque jeudi à partir de 190 دينار، كيف avec facilité sur 5 mois، كيما عندنا voyage اسطنبول 8 jours spécial، سامحني، hôtel و billet transfert، guide يخرج معاكم من تونس يرافقكم من المطار تركيا ويكون على ذمتكم في تركيا. بقداش؟ 1,190,000. 1,190,000 avec une facilité de paiement. Donc الاكثر معلومات تلقاو هذه الكل على ال page الخاصة بجيم فواياج على الفيسبوك ولا في واحدة من les agences الموجودين، وال paiement نجم يكون en ligne sur place ولا par virement bancaire ولا par chèque. شكرا لك سحر، يعطيك الصحة. ميرسي عايشك. عايشك زارتنا البركة.